عسلامة، مرحبا بكم الناس اللي تبعوا ديما لاجونس ليدرز ايموبيليي وتحبوا لي بونز اوبورتونيتي. اليوم جبنا لكم ميزون اس بلس 2 مزيانه برشا، معاها دو ستوديو اس بلس 1 موجودين 5 مينوت دو ياسمين الحمامات اون بلاسمون استراتيجيك ومزيان برشا زاده. دونك سوبرفيسي نتاع التيران نلقاوها 200 متر كاري، ولا سوبرفيسي نتاع الميزون اس بلس 2 نلقاوها 182 متر كاري، وبالنسبه للاستوديو نلقاوها 120 متر كاري. خليكم توا تشوفوها معايا. نبداو الفيزيت نتاعنا بالميزون اس بلس 2 اللي متكونه من صالون كبيره برشا، ميم فما كوان نجمو نعملوه كوان سيجور. عندنا سال مونجي كيف سباسيوس، كويزين بيان ايكيبي، دو شامبر كوشي، سال دو بان معهم تيراس. دونك اول ما ندخلوا هذه الصالون اللي قاعدين تشوفوا فيها فما دو فينيتر كبار بور لايراسيون الومنيوم اون بلون، سيكوريتي فير فورجي، ديكوراسيون حلوه برشا. الكارلاج نحكيو على ماربر تيلا، ونحكيو زاده على شفاش سنترال انستالي، كليماتيزاسيون زاده كيف وستاف bien décoré. salle à manger spacieuse بالكدا وبريستيجيوز نلقاوها دونك كومينيكونت للصالون اللي كنتو تشوفوا فيها. فما دونك سيباراسيون مزيانه برشا. عندنا نلقاوها ايكيبي باغ شوفه سنترال والكارلاج كيف كيما قلت لكم ماربر تيلا. دونك فما ديكوراسيون ثريا اون كريستال مزيانه برشا. فوالا هذه سال مونجي سباسيوس بالكدا تلم العيله كيما نقولوا. توا باش نتعداو نحكيو على بقيه لابيس. نتعداو نشوفوا الشامبر بارونتال نلقاوها سباسيوس بالكدا تيلمون سباسيوس. البروبريتير مستغله الكوان هذيا كوان سيجور، دونك بارتي نوي من هوني وبارتي جور صغيره في وسط الشامبر كوشي بارونتال. دو فينيتر بور لايراسيون، لورينتاسيون نتاعهم مزيانه شرقي افيك سيكوريتي فير فورجي، الفيو ديريكتومون على التيراس. ونلقاو اليمون ديكوراتيف، دي مور ديكوراتيف. فما بانتور هكا عندنا كري حلوه برشا. الكارلاج نلقاوها ماربر تيلا. عندنا ميم دونك دي زيليمون هكا لومينوز مزيانين برشا، ودريسينغ كبير كيف من هوني نفس الزينه في المور، نفس البانتور حلوه برشا. فوالا الشامبر نتاعنا نلقاوها واسعه بالكدا كيما قلت لكم، ما ناقصها حتى شيء، مشرها على الاخر. نكملوا البارتي نوي نتاعنا بالشامبر في سباسيوز اللي تشوفوا فيها محليها مشرها على الاخر. فيها فينيتر زاده اون الومنيوم بلون، سيكوريتي فير فورجي بور لايراسيون، لورينتاسيون نتاعها مزيانه. ونلقاو زاده دونك نلقاوها ايكيبي باغ ان شوفاج سنترال. كيف فما دونك ديكوراسيون حلوه برشا كيما قلت لكم، الماربر تيلا كالعاده. وهكا نكونوا كملنا دونك حكينا على الديكوراسيون اللي قاعدين تشوفوا فيها، وباش نتعداو نشوفوا تو بعضنا السال دو بان. نتعداو السال دو بان تاعنا نلقاوها كوكيت صغيرونه ومتحفنه وفيها لازم الكل. ديكوراسيون حلوه برشا. الفايونس نلقاو فيه توش مزيانه تراديسيونيل ما بين البلون والنوار. نلقاو ان فاسكو بلون، ميروار كبيره. عندنا ميم اليمون اون الومنيوم بلون بور دونك نحطوا فيهم الحاجات اللي نسحقوهم الكل. سيباراسيون ما بين البارتي هذه اللافابو ايتو وما بين السال دو بان وين دونك البينوار نتاعنا. سيباراسيون بالبورت هذيا. ونلقاوها ايكيبي باغ ان شوفاج سنترال. ودونك الكارلاج نتاعنا نلقاوه ماربر بلون. نتعداو ونشوفوا مع بعضنا الكويزين نلقاوها بيان ايكيبي سباسيوز بالكدا كيما تشوفوا كيما تحب كل مراه. عندك وين تتحرك وين تقضي وين تحط قضيتك، يافي بلوزيور ارونجمون وتيغوار زاده نلقاو فيها دونك اوت وبلاك افو. عندنا ميم فور انكاستري وماشينه لافي موجوده. دونك البارتير نلقاوه زاده حلو فيه دي موتيف هكايا. الفايونس زاده كيف اون بيج خارجين عليه اليمون ديكوراتيف بور اللوميير نتاعنا. عندنا ميم كوان هوني نجمو نستعملوه كوان ريبا. وعندنا من غاديكا سورتي صغيرونه تخرجنا دونك لاكسي نتاعنا للتيراس نجمو نستغلوها سيشوار ايتو. خليكم تشوفوها معايا.
كملنا الفيزيت نتاعنا وقعد لي كان باش نفكركم بالسوبرفيسي نتاع التيران نلقاوها 200 متر كاري ونلقاو الباتي 182 متر كاري بالنسبه للاس بلس 2. بالنسبه ل 2 اس بلس 1 نجموا تشوفوهم كي تجيو بحذينا فيزيت ان شاء الله. واذا كان انت تحب تشري الميزون وحدها ولا الاس 1 وحده زاده فما بوسيبيليتي. دونك حبيت نفكركم اللي هي مزيانه ديكوري نوفيلمون كونسترويت ولا دونك متجدده حلوه برشا. دونك لقاوها فيها سيكوريتي زون كالم ا 5 مينوت ياسمين الحمامات. كلمونا تلقاونا ديما على لي ريزو سوسيو فيسبوك انستغرام يوتيوب ليدرز ايموبيلي. وكالعاده معنا نحنا انت تنجم تكون لو بروبريتير.